أهلا بكم، لا تنسوا الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية، تكونوا كاع لاباس، تكونوا كامل بصحة جيدة. اذا اليوم راح نحضروا البغرير بطريقة سهلة ومبسطة وناجح 100%. عندي هنايا لتر الا ربع من الماء الدافئ، نأكد ونعاود الماء الدافئ. عندي هنايا وحدة من خميرة الحلوى أو البيكين باودر وزن 10 غرام. عندي هنايا ملعقة كبيرة من خميرة العجين، الخميرة هذيك اللي نستعملوها في العجين. وعندي ملعقة كبيرة من السكر، وأيضا الملح حسب الرغبة. سوف نحتاج إلى الفانيلا عفوا باش نكهوها ما تبقاش في هذيك ريحة الخميرة، وطبعا إلى الدقيق وإلى بيضة واحدة. غادي نخلي لكم المقادير كاملين في صندوق الوصف. اذا هنا في وعاء غادي نفرغ هذاك الماء اللي عندي، كما قلت لكم لتر الا ربع من الماء الدافئ، وغادي نضيف الخميره السكر والملح مع بعض، وراح نخلطهم بين ما تذوب هذيك الخميره اللي عندي، خميره الخبز العاديه اكيد الكل راح يعرفها. وراح نضيف ايضا الفانيلا كما قلت لكم باش ما تجيش فيها ريحه الخميره بزاف، وايضا ريحه البيض. فضفت الفانيلا عليهم، انا نحبه بالفانيلا معطر. وراح نزيد بيضه، هذيك البيضه كانت عندكم ديروها، ما كانت عندكم ما ديروهاش، يعني ماشي فرض انكم ديروا بيضه، لا. وان بعد ما خلطت هذاك الخليط اللي عندي راح نبدا نضيف الفرينه ما غاديش نعطيكم بالعبار، كما قلت لكم عينكم هي ميزانكم. غادي نزيد نضيف عليها هنايا البيكين باودر ولا لا ليفور ولا خميره الحلوى، وغادي نبدا نخلط الفرينه. غادي نبقى ندير بالتدريج ونشوف. هذا هو الخليط اللي غادي نتحصل عليه، يجي شويه خفيف الخليط نتاع الكيك. هنا تقريبا كلاتي 700 غرام من الفرينه. هنا كنت غطيتها وخليتها تخمر مده نصف ساعه، يعني على حسب درجه حراره المطبخ اللي تكون عندكم نتوما. خليوها حتى تخمر وتطلع كما راكم تشوفوا انا خمرت عندي. وهنا راني نفرغ هذوك الفقاعات نتاع الخموريه اللي فيها، فراني نخفف العجين عندي باش نقدر نتحكم فيه كي نفرغه في المقلاة. والان غادي نفوتو نطيبوه. انا عندي هنايا مقلاة بارده، ما تحملوش المقلاة، خليوها بارده. وفرغوا هذاك العجين نتاع البغرير اللي يكون عندكم. وايضا يعني البغرير ديروا المقدار على حسب المقلاة اللي عندكم، الا كانت المقلاة كبيره كثروا، الا كانت المقلاة صغيره قلوا الكميه. انا عندي هنا المقلاة كبيره اللي درت 3 تاع المغارف كبار، مغرف الروايه. وراح نشعل عليها النار تكون متوسطه، ما مش جاهده بزاف وماشي ناقصه بزاف، ونخليه يطيب. اذا كما راكم تشوفوا هنايا بدا يدير دوك الفقاعات، كي بدا يدير الفقاعات يبقاو يطرطقوا يطرطقوا. المهم قبلوا عليا كما راكم تشوفوا هنايا سرعت الفيديو باش تشوفوا على عينيكم كيفاش يتخرج، خاطر بزاف تاع الناس كاين اللي يديروا البغرير وما ينجح لهمش. ولكن هذه الوصفه ناجحه 100% وبدون سميد، فقط بالفرينه. يعني اللي ما عندهاش سميد تقدر ديرها فقط بالفرينه. هنا كنت غادي نقلبها خاطر هنايا في الدار نبغيوه محمر على الجهتين، على بها قلبتها. نتوما تبغيو خليوها على جهه خليوه. وكما قلت لكم المقلاة دائما فرغوا فيها الخليط وهي بارده. وهذا هو من بعد ما وجد. دروك غادي ندهنه بشويه تاع الزبده، ومن الاحسن انكم تدهنوه بالزبده وهو عاد سخون. اكيد يعني الناس اللي يعرفوا البغرير راهم عارفوا قصدي واش هو، باش هذيك الزبده تتغلغل له ويجي بنين احسن، ما يجيش ناشف وما يجيش مليح. وإلا عندكم الزبده الحيوانيه دهنوا له تجي بنينه احسن من لابيل والزبده النباتيه. وهذا هو راه واجد معنا كما راكم تشوفوا، يجي كي المطلوع يجي كي الخبز، يجي روعه ويجي خفيف، خصوصا كي يكون عاد حامي وسخون. تقدموه مع الشيكولا ولا مع الزبده ولا مع العسل اللي تبغيو نتوما هذا هو. وكما قلت لكم ناجح 100%. يعني كي ديروه كاع ما كان لا تقولوا لي ما خرج الناجح ولا خطر ناجح 100%. فقط طبقوا الخطوات، وغادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. واما بالنسبه للناس اللي يقولوا لي البغرير يجي بالسميد احسن من الفرينه، حتى هذا يجي مليح للصراحه، يجي بنين. ولكن بالنسبه للناس اللي يبغيو يزيدوا فيه السميد، يعني قلوا الكميه تاع الفرينه وضيفوا النصف تاع الكميه فرينه والنصف تاع الكميه سميد رقيق. المهم طبقوا هذه الوصفه، هذه راح تخرج لكم. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. ان شاء الله جربوها لانها سهله بزاف وناجحه 100% بالنسبه للناس اللي ما يخرج لهمش البغرير.
واكدوا لي على المقله تكون ما تلصقش وتكون بارده، هذاك هو الصح. اذا ان شاء الله كان عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه، فعلوا زر الجرس. نحبكم بزاف وتهلاو في رواحكم، يلا تبقاو على خير.